شيلونا انجدونا، والله عالم تعبت وعالم استوت وعالم ما بقى. تفضل يا ابني. يا رب. السلام عليكم. عليكم السلام. كيفك يا خالتي؟ تفضل. والله شو عاملين؟ اخ يا ابني، كنت هون حد شغل نار لهيك صحن بطاطا لي شغلي. شو وضع هالشتوية؟ والله يا ابني ايش وضع الشتوية، عم نغرق يا ابني، لك برد، لك اشو برد واشو مرض واشو يا ابني، يعني كبر لك ما بعرف. قسم بالله عالم استوت استوت. هلا ان كم سنة انها بهالحالة، لك ليك حربة كبيرة، بدي ادور على النايلون، استنى على شبكة النايلون لنشغل نار، ومطر ليك نزلت ما عم تشتغل النار. شيلونا من هالمطر من هالغرق يا رب. اسا يا ابني اساتنا بالبداية وهيك بلكي بتدفى العالم، اطفال عم تبرد. انتو اهل خير وان شاء الله ابعث لكم اهل الخير مشان تساعدوا هالعالم المنكوبه بين المخيمات. دفئوني.